أحب أعرفكم لطفي فيوز، قمة بالذكاء والأناقة، مساعد المدير، عنده أكثر من 780 صديق على الفيس، كلهم ما يعرفهم، ذكي جدا جدا جدا. عاجبه يتزوج هيفاوة. روزا حاتة تثول، تموت على الانترنت، اسمها الحقيقي أحلام، 24 ساعة تشسور بشعرها، وهذا الشيء يفرح جبار، بس كلش يضوج أبوها، لأن الشسوار يسحب هواية كهرباء فتنزل الجوزة بسبب روزا. العفو أحلام، كلش عاجبها تسوي هاي الحركة بالعرس. الأستاذ صالح، بس هو أبدا مو صالح، موظف ابن موظف ابن موظف، أبو درب كلش، صاحب شعار الغف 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 حتى يفلس المراجعون، قمة في الانحراف والفساد المهني، نموذج مشرف للخيانة الزوجية. نسيت أقول لكم، كلش عاجبه يقرأ الجريدة. بهيجة، 31 سنة، اسم الدلع جيجي، لحد الآن ده تراهق، الفيسبوك كله طافر منها. اتصوروا مارك زوغربيرغ بنفسه مسوي لها حظر، راكضة كلش. جبار، بطل، ذكي، وسيم، يعني اشرد.